بونجور لي في صافا كي دايرين لاباس عليكم؟ جيسبر تكونوا كاملكم بخير وعلى خير. وانتم كتشوفوا هاد لا فيديو اليوم جيتكم فيديو جديد اللي مخالف لهادشي اللي كتشوفوه مؤخرا واللي كاين في قناتي. هو فيديو على وصفه طبيه طبيعيه طبيه، هي دواء البرد ولا دواء الكحه. الحاجه الوحيده اللي ما كتخطانيش في هذه هي مات البرد، لا العام الفايت لا العام اللي من قبل منه اللي لقيت عليها راه كتخطانيش في وقت البرد. زوينه الكحه، زوينه الصدر، لشحال من حاجه. المهم دواء البرد مخصوصه في كلمه اللي هي دواء البرد. اللي كنحتاجو فيها ربعه ديال الثومه. انا هنايا استعملت ربعه ديال الثومه. نفسوها هكا ولكن ما نحيدوش لها الجلده ونحطوها في الكسكاس هي وربعه الشريحه. راكم عارفين الفوائد ديال التين ديال الشريحه، عارفين الفوائد ديالو زعما عديده. راه مذكور كما قلت لكم فوائد ديال الثوم الا ما نفعك ما غادي يضرك. ابارك ديك الزيت اللي مولفين عليها اللي هي الزيت اللي منقده فيها الثومه والزعتر اللي غنشاركها معكم ان شاء الله. اللي كل ما بدات كل ما كتكون زوينه وكتنفع الصراحه كتنفع. عندي ما ينطرش المناعه قليله فضروري من كتبغي دير شي حاجه طبيه شي حاجه اللي طبيعيه باش تحاول تعاون المناعه ديالك تخدم. ابار الدوايات راه كثرت الدوايات راه كتهلك المناعه. واحد الواحد صغير يحاول يجرب شي حاجه اللي طبيعيه وماشي غير اللي كاين. خاصني الحاجه نجربها نكون نسول عليها نقاري عليها نبحث عليها باش ما توقعوش في امراض، حيت كاين اللي كيوقع في امراض غير من داك جيب يا فم وقول جيب يا فم ولا يا ايد كل جرب ذوق هذه ذوق هذه. كاين شي اعشاب اللي راه ما كيتكلوش وكاين شي اعشاب اللي ما كيجوش مع كلشي، يعني الواحد ما يغامرش بصحته. فتصدق تشري حاجه ب5 دراهم ولا 10 دراهم وتصدق تضيع عليها زباله فلوس ما كاينلاش. اللهم الحاجه هي نسول عليها ونسول الناس اللي ديجا جربوها واش كاينه شي نتيجه ولا ما كايناش. وهذا ما كان. هاد الوصفه كما قلت لكم فيها الثومه والشريحه ربعه. الثومه كنفسخوها كنحطوها في الكسكاس كنفوروها وكذلك الشريحه حتى هي كتفور معها حتى كيدخلهم الفوار. انا ما كنحلهمش. كاين اللي كيفلحها وكيخشي فيها جوج دروسه ديال الثومه وكيحطها في الكسكاس تفور. هادوك الناس المهم كيخليوها وكياكلوها صايمه. انا هذه بالنسبه لي ياكلوها حتى الدري الصغار، ياكلها الكبير والصغير. انا كنطحنها بزيت العود. كاين اللي كيديرها كما قلت لكم صاينه، نشرح لكم صاينه كيحلها كيعمرها بالدروس ديال الثوم وكيفورها كطيب الثوم في الداخل وكطيب حتى الشريحه وكيشدها كيحطها في شي كاس شي قرعه ديال الدجاج كتسد وكيعمرها بزيت العود حتى تغطس فيها باش ما تبقاش تبان. وكيبدا يهزها كيبدا يعطف فيها كتكون شويه بس صعيبه تسرط. اللهم تكون مطحونه رقيقه كتكون مرطبه تقدري تسرطيها. بالنسبه للي ما كيحملش بحال هكا المذاقات يقدر غير يسرطها. وزيت العود كنطحنها بزيت العود. هذا الوصفه ان شاء الله غادي تشوفوني غنشاركها معكم ونوريكم لا ريزولطا ديالها. كنديرها في البطاطا ديال الدجاج كتديني البرد كامل. الا سالات قبل البرد اوتوماتيكمون غادي نعاودها حيت راه فريمون بونسمون للصدر والكحه تستاهل وطبيعيه وغير مكلفه بعيدا على قوه السيروات وقوه الدويات. وخا ضروري حنا من الناس اللي كيشريو السيروات والدويات راه ما خطاوناش ضروري. هذا ما كان. هذه بالنسبه للكحه والصدر كما قلت لكم بونسمون الصدر وكلشي. نجيكم واحد الوصفه اللي مؤخرا هاد لاكريب اللي دازت. فانا من دوك الناس اللي شدات في ديك لاكريب والحاجه الوحيده اللي كتنفعني في شي فيروس ديال الارواح ولا ديال الرواح، خصوصا الارواح. الحاجه الوحيده اللي كتنفعني هي واحد الخليطه ديال الاعشاب اللي غير ريحتها كتفتح النفس. فيها الزعتر الخزامه والشيح وفليو. 4 الحوايج كنشدهم كنجيبهم من عند العطار. كنجيب 2 دراهم كنخلطهم في شي باطه ولا قرعه ديال الدجاج ولا داك الساشميت في 2 دراهم اللي كيبقاو فيه. كما قلت لكم ما كنحملش ديك الباطه في الشرق وباطه في الغرب وقوه الساشيت اوتوماتيكمون كنجي كنكبها في الباطه ديالي. فكنحس بلي الدار دخلها فيروس ديال الروح. فكنشد كاسرونه كنقطع فيها حامله كنقطعها هكا دي رونديل ولا نقطعها كي تقطع عشوائي لكم الاختيار. ما حناش في الحامضه وحنا في نحيدو الفيروس.
فكنجيو لهنا كنهزو منه تقريبا ماشي هاد 2 جباريات تقريبا غير من نهار هكا كمشه كنلوحوها كتطبخ مزيان نشقوها نحاول بحال غنديرو بها بخار نشقوها مزيان نضوها للدار كامل كتنقي كتعقم. عرفتي شنو المعنى ديال التعقيم؟ هي معنى ديال التعقيم هاد الوصفه. فقولوا وداعا لشي حاجه سميتها فيروس الارواح، ما غاديش باقي يدور بجنبكم. الناس كنشوفهم مؤخرا ما قعدوش الراس من داك لاكريب اللي دازت. عرفتي انا من دوك الناس شداتني شي 3 جوغ ما كنوضش، هي اللي نفعتني. راه شربت الدواء شربت كلشي ولكن نفعتني حيت كتعقم الدار. الدواء راه غادي يعقمك في جسدك، غادي ينقي لك، غادي يحيد ديك الميكروب من جسدك. ولكن الدار فاوتوماتيكمون كتبقى ضروري حيت البيوت مسدودين وشحال من حاجه، يعني اوتوماتيكمون كتبقى الريحه. هذا ما كان نخليكم على فيديو تشوفوا الطريقه باش غادي نصايبها، والى فيديو جديد ان شاء الله. فان شاء الله غادي نشارك معكم وصفات طبيعيه، وصفات تفتيح البشره، وصفات ديال لسيرم، ديال الكحوليه، ديال كلشي الكحوليه اللي كتكون هنا، كلشي ان شاء الله غنشاركو معكم. غير صبروا عليا، الفيديوهات ان شاء الله جايين من لا روسيت قديتها من الوصفه ديالنا. هكا كتكون بعد ما فورت الثومه وبعد ما فورت الشريحه طحنتها مع زيت العود. هكا كتجي كريم كطحنوها في مونينيكس ولا في 1 2 3 فاش ما طحنتوها كتجي هكا. ماشي هاد لا كونتيتي اللي عطاتني طبيعه الحال كونتيتي اكثر من هكا. نتمنى انكم تجربوها. راه ما غاديش نعطيكم ان شاء الله في هاد لاشين شي وصفه الا ما كنتش مجرباها انا شخصيا، ماشي غير سامعه عليها. نتمنى انكم الى اول مره غادي تشوفوا هاد لا فيديو، الى اول مره غتشوفوني انايا ولا تشوفوا هاد لاشين، ما تنساوش تابوناو في لاشين، تبارطاجيو، ديروا جيم، اكتيفيو الجرس باش يوصلكم كل جديد ان شاء الله باذن الله. وتقولوا لي كومونتير اش تتمنوا ولا اش بغيتو تشوفوا، اش بغيتو نشارك معكم ان شاء الله في لاشين هنا لقدام. غرو بيزو، شكرا على المشاهده.